Assalamu alaikum bonsoir les amis, bonsoir aux abonnés et bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. J'espère que Inch'Allah بلادنا تروح لطريق الصواب وطريق الأمان Inch'Allah وبر الأمان. جيت ندير خوتي لا فيديو هادية كما قريتو في لو تيتر وين جي اكسبليكي أنا شخصيا à travers des anciennes vidéos, des dizaines de vidéos, c'est-à-dire vous avez de la matière pour comprendre ce sujet. Ça marche, vous avez de la matière pour comprendre ce sujet. Contrairement à beaucoup de gens, les dahadrou ala had النقطة هادية وما عندهمش de la matière, c'est-à-dire ما عندهمش des connaissances poussées في الدومين هذايا ولا comment هذا le domaine est régi à travers les lois internationales ou le muahadat ou le mubadalat ou comment que ça se passe ou l'ashya min hada al-qabil. Donc اليوم نهضروا على qui réellement les réellement profitent du gaz algérien gratuitement. D'accord. اليوم هذه النقطة on va mettre le doigt réellement dessus بأرقام ou des preuves ou maqalat que je vais vous mettre dans les liens. Vous me laissez le temps, comme d'habitude, de poster la vidéo. Une fois que la vidéo est postée, quelques temps après, ندير لكم المقالات ولي liens وتقراو وحدكم وتفهموا. كما كنقول لكم دائما شوف لافيش تفهم الفيلم. D'accord. Donc شكون حقيقة profite du gaz algérien gratuitement. أنا اليوم نقول لكم وعلى بالكم بها ونزيد ندقق لكم. Les deux seuls pays اللي عندهم droit de passage ويديو كيما شكوبيستان من 2011 لحد نلصق لكم المقال الشكوبيستاني اللي يدقق وكونفيرمي les dire que je suis en train de déclarer 1,5 milliard de mètres cubes de gaz نص مليار متر كوب gaz من 2011 باطل ليومنا هذا يديوه باطل droit de passage ce qui équivaut à la moitié à la moitié de leur consommation nationale. C'est-à-dire, imaginez imaginez 5 secondes. Imaginez. Donnez-moi le privilège, si vous voulez bien. Un pays, il fait 35 millions d'habitants, ou la 40 millions d'habitants qui مش كوبيستان. غمض عينك تخيل نص الاستهلاك الإجمالي نتاعو تاع الغاز باطل. سامعش نص الاستهلاك الإجمالي تاعو تاع الغاز باطل. Imaginez الجزائر on est 45 millions d'habitants. Imaginez نصف الاستهلاك الإجمالي تاعنا تاع الغاز جاي من كاش بلاد باطل. تعطيه لنا نيجيريا أنبوب هكذايا. فيها ولا ما فيهاش خوتي؟ مليحة ولا ماشي مليحة؟ مليحة. هذه مليحة فور وكما يقول لكم فور وبالزور وكاع يعني سي لو بونور توتال. تخيلوا بلاد نتوما باغ لو دروا دو باساج تدي نص استهلاك الكهربائي ولا نص استهلاك تاع ليسونس باطل نص باطل. سي اون فاكتور سادير لو كان يشريوه في المزاد العالمي بلي كور انترناسيونو وتزيد له معاهدات باسكو le pétrole ou le gaz, ils les contrats à terme. D'accord? Les contrats d'avance. Imaginez, le can يشريوه في المزاد العالمي. À peu près, la facture تحم tous les 3 fois. يشريوه 3 مرات واش يتمد لهم الجزائر. C'est-à-dire يتجبدوا des millions de dollars supplémentaires. يتجبدوا à peu près. L'équivalent, si vous voulez, il est à peu près à 150 millions de dollars en bob. C'est l'équivalent. D'accord. L'équivalent le tarif algérien اللي نبيعوه لاسبانيا بصح لو كان هما يشريوها في المزاد العالمي يستقام لهم واحد 250 à 300 millions de dollars annuels de gaz, de factures de gaz. ومن بعد هذيك هاد الغاز واش يديروا به شكوبيستان؟ واش يديروا به شكوبيستان خاوتي؟ شكوبيستان اسكو عندهم du réseau de gaz de ville؟ ما عندهمش. واش يديروا به essentiellement يدخلوه les centrales électriques à Cogé ou les centrales électriques à cycle combiné charbon gaz وينتجوا به
ينتجوا به ايكوتي موا بيان 17% من الغاز من لي بوزوان الكتريك نتاعهم ناسيونو، والباقي يدخل الصناعه، الباقي يدخل تحويل، الباقي سا نو ميتونغي با كاع باش نكذب عليكم نقول لكم جو مو سوي رونسيني مي سي فور بوسيبل كو لو سوربلو يعاودوا يحطوه في دي ميتاني ويبيعوه في المزاد العالمي. سيتادير حاشاكم وحاشا قدركم كيما يقولوا ناس زمان، راك تمشي انت راك عيان لقيت حمار لقيت الركبه تركب وخلاص سي بي سي تو سيزي لوكازيون تركب فوق هذاك الحمار وتركب، هذا ما كان. دونك نعاود ندقق للناس باسكو الناس يقولوا لي وي تبون وجراد شنقريحه يبدا يدخل لك منه من لا هذا السوجي خاطي تبون خاطي جراد خاطي شنقريح. كونت لا ديسيزيون a été prise في لا فان دي زاني 80 دو فير هاد لو بايب اللي ترافيرسي شكوبيستان ويروح ياليمونتي اسبانيا والبرتغال، ما كان لا تبون لا شنقريحه ولا جراد، كانوا في المسؤوليه العظمى، كانوا دي فونكسيونير ا لور بوست، بصح واحد كان يوتنو كولونيل ولا ماشا كوموندون، الاخر كان فونكسيونير او فونكسيونير، والاخر كان كيف فونكسيونير. خاطيهم صدق ماشي هما اللي سينياو، ما نلوموهمش وما نقدروش نلوموهم. انا نعطي لكم معطيات كيما يقول لكم سور لو كي فيف، وكيما يقول لا ديرنيير مينوت سي كوم سا. نتايا دركا لحقت شريت اون اكتيفيتي، شريت محل، شريت تجاره ولا شريت اوزين، تدي لو باسيف ولو اكتيف تاع لا سوسيتي هذيك، هذا تبون كيف دوك يدي لو باسيف ولو لاكتيف تاع الشركه هذه تاع الجزائر، لي باسيف لاكتيف تاع الجزائر، ذهب لي كونطرا مسيني، لي تريتي مسيني، كلش مسيني. داكور. دونك سكي فا اريفي دون لو فوتور من مسؤوليته، بصح سكيا اكتوالمون ماشي مسؤوليته، باش نتفاهموا مليح. داكور. حلوا ودنيكم، ما تبداوش تقولوا لي تبون خاطيه كاع ولي تخاتموا الباج وهذا يا الوزير البقادوم وهادو خاطيهم. داكور. ديسيزيون في وقت شادلي، ديسيزيون صرات كيما يقول لكم في وقت وين صرا ان غوفرواديسمون دي رولاسيون ولا ان ريشوفمون دي رولاسيون سي اون بو دير سي ميو، يعني لا كاليفيكاتيف هذا احسن. ان بتي ريشوفمون دي رولاسيون، وبانت يعني لا كونستركسيون تاع لوما هذيك تاع لونيون بور لو مغرب، ومنا بدا تقارب بين الدول، بدينا سينيو معاهدات ودي تريتيو. هذاك الوقت قلنا فوالا الغاز يجوز من عندهم او ميم طون هما يبروفيت بور سو ديفلوبي، يولوا ينتجوا الكهرباء. داكور. وتسينيات غير تسينيات الدراهم تافونساو الشركات اون بري دي مليون في هذاك الوقت. حسن دو خرج علينا، خرج طريق، خرجنا من القصر. داكور. دوك حشاها لنا. اسكو المؤمن ولا المسلم يلدغ من الجحر مرتان؟ نو، جيسبيغ كو نو، جيسبيغ كو لو ميساج او لاحق للممثلين تاعنا، ستادير سوناطراك عندها ان باسيف بارابور ا سيت هيستوار، الحكومه الجزائريه عندها ان باسيف بارابور ا سيت هيستوار. استناونا شكوبيستان كي سينينا كي افونسينا الدراهم طب طاح عليك. دونك 2021 القادوسي يولي يرزقهم يولي تاعهم، يديسبوز دو سو tuyau كوم يفول. داكور. اسكو نعاودو سينيو معاهم بور 10 15 ans 20 ans؟ C'est-à-dire qu'est-ce qu'on va faire le can signer? On va accentuer et les aider à se développer rapidement. Parce que ما تنساوش شكوبيستان الكذب هذيك تاع لي زينيرجي رونوفلابل، ومنا جو فو ميتر ان تابلو 17% من الانتاج الكهربائي تاعهم جاي باطل. تزيد له لو بو كيزاشيت، درك ماهمش يشريو، عندهم واحد العامين 3 سنين ما شراوش. لو بو اللي كانوا يشريوه دي تاريف اكستريمومون بريفيرونسيال، سيتادير سي ان سكري ديفونس. كيما درت لكم في واحد المقال قلت لكم nul ne connaît هذاك لو بري ريال دو بي تي يو دو غاز accordé لتونس en surplus ou accordé شكوبيستان en surplus. C'est possible $1 البي تي يو ولا ميم با غاز 50 سنتيم ولا 30 سنتيم باطل. صدي واش يديروا؟ ينتجوا الكهرباء باطل. داكور. كاين بعض الناس، بعض الاوباش، بعض الحيوانات البشريه واش راح يقولوا لي؟ يقولوا لي الجيريا ميد ولا لا بيل الجيري باسكو سي بلو الجيريا ميد. يقولوا لي
il y a la belle Algérie, بصح انت tu rabâches le sujet, رانا فهمنا, on a compris, c'est bon. وعلاه راك تزيد تعاود كما يقول لكم tu radotes ce sujet ولا راك صرعتنا. وعلاه نصرعكم به؟ كاين بعض الناس قال لك الحكومه الجزائريه سي تري بيان سكال في. على بالها واش راهي دير وما يقدروش يحشيو لنا. سي يقدروا يحشيو لنا بلي بروف، نعطي لكم لي بروف، ما نهضروش في الهواء، ماشي ديسكسيون تاع قهوه هذيك. ماشي ديسكسيون تاع قهوه، ما راناش نقصروا في قهوه، انت داير قهوه انا قهوه ونطرشوا. ديسكسيون بلي بروف، انا ما تجيبليش مقالات وارقام ما نامنكش، ما نتبعكش، ماكش راسول نتايا. وشنو هما لي بروف؟ لي بروف اي كو شكون البلاد سوبليمونتير في لا ليست هذه اللي عطيتها لكم ابار تونس وشكوبيستان اللي يدو غيالمون دو غاز باطل. سي اكتي ستادير بلاكت، مكتوبه في لاكت، يديو الغاز باطل. لا موتي دو لور كونسوماسيون في شكوبيستان امبو، و لي دو تيير تونس سي بير، لي دو تيير دو لور كونسوماسيون لوكال امبو. بلا ما نهضر على الالكتريسيتي ومنا قلت لكم لو كان نزيدوا الالكتريسيتي اللي نطبعوها اللي نعطيوها لهم، donc les 17%, on monte à 25% de production élec في شكوبيستان جايه من الجزائر ديريكتومون. وما نحكيش على الامونياك والبوتان اللي استعملوه في القرع ومن ستادير انرجيتيكمون بارلون شكوبيستان ديبون دو لالجيري. هذه النقطه هذه على بالهم بها، صوف الحيوانات البشريه لي يوتيوبر حمير ما قراوش على بالكم. ان شكوبيستاني سور دو يليتري، نحكي شكوبيستانيين ماشي اللي عايشين في اوروبا. وزافي لا شونس قراوكم الاوروبيين، بصح في بلادكم ليليتريزم ياكل من العظم، الناس ما قارياش، يسبك ويهضر ما على بالوش. لوباسيتي لي شيفر سون اوباك، داكور. نزيد لكم قلت لكم فو ديبوندي انرجيتيكمون دو لالجيري. شكون البلاد الثالثه اللي عايشه انبوب اللي البرون كيما يقول لكم سي دي زافونتاج اون ناتور، دايا دي زافونتاج اون ناتور، وها لي زافونتاج اون ناتور حولتهم دراهم وانفستيسمون. على بالكم شكون هي؟ اسبانيا نقولها لكم اليوم للجزائريين اللي ما على بالهمش. كاين جزائريين يقول لك واش راك تحكي كيما اسبانيا سي نوتر كليون هيستوريك و اوفيسيال، يخلصوا الغاز تيوش يجوز الكونتور يحسب يا با بروبليم ايفيكتيفمون. بصح اليوم نجيب لكم لا بروف، ميديتي بيان وقراو مليح المقالات كو جو في ميتر دون لو ديسكريبتيف. على بالكم شكون انفيستا في لي سونترال الكتريك في شكوبيستان؟ نقول لكم ولا ما نقولكمش؟ يكون بارازار سورتو في لي سونترال سيكل كومبيني و لي كوجي، شكون؟ c'est la société et c'est un énergéticien espagnol. هو اللي انفيستا واسس هذه الشركه، دخل في الاسهم. وعلاه vous allez me dire وعلاه؟ باسكو لي اسبانيول سون با بيت، على بالو باللي نص الاستهلاك المحلي جاي باطل، دونك قال لك جو في افوار اون ماتيير بروميير باطل. شكوبيستان ما عندهمش دراهم وتكنولوجيا، انا نحط لهم لي سونترال، ندي الغاز باطل ننتج به كهرباء ونبيعو سور لو مارشي. ايكوتي بيان، سمعوا مليح، نبيعو سور لو مارشي شكوبيستاني لو كيلووات. Imaginez-vous, tu produis le kilowatt électrique avec 0 centime. Donc, quel que soit le prix اللي تبيع فيه الكيلووات، راك خارج فيها. الإسبان هما اللي متحكمين في الاستهلاك وإنتاج الكهرباء بالغاز الجزائري اللي جاي باطل. واش زادوا الإسبان؟ زادوا حلوا وداروا دي كابل pour alimenter le sud de l'Espagne à partir du Shkopistan. Le surplus تاع المخزنستان وماطيشستان يروح لإسبانيا. بصح يروح منين؟ يروح من لي سونترال à cycle combiné qui appartiennent à l'Espagne اللي جايين في شكوبيستان. دونك وين راه لو مايون فيبل؟ وين راه اللي داير الغاز باطل؟ سي لي اسبانيول دايرين الغاز باطل. دونك شكوبيستانيين ils se sont dit انايا ما نبني سونترال، تبعوني بلا ما نبني سونترال، اسبانيول يبنيو. اسبانيول منيغوسيا مع الجزائر باللي الغاز يفو ابسوليمون
Elle a insisté, Espagne, اللي درنا هذاك الكونترا ابسوليمون جوز من شكوبيستان. الجيري قالت لها وعلاه نقدروا نجوزوه من البحر؟ قالت لك لا نو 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 يديك جوز من شكوبيستان. وعلاه؟ باسكو لافي اون بروجي d'installer des centrales de production électrique sur le sol شكوبيستاني باش تبروفيتي بهاد 17% من الغاز انبوب يدخل هذه السنترال ينتجوا به الكهرباء يبيعوا للشكوبيستانيين بثمن باهظ. شكوبيستاني خلص تريسيتي غالي الوغ كو لا ماتيير بروميير باطل. دونك تبعوا التناقض، كيفاش المخزن يسرق الدراهم وكيفاش اسبانيول يديو الغاز باطل. ولو سوربلو قال لك شكوبيستانيين دار هذاك الدياسبوزيتوار نبيله دار واحد المقال قال لك نو فورنيسون لاسباني. مي سي نورمال كو تو فورني لاسباني باسكو السونترال تاعهم والغاز تاعكم هذاك اللي داينو نتوما باطل. Vous pouvez les fournir forcément parce que tout est gratuit. Tout est gratuit, le gaz باطل. Là c'est du باطل، c'est pas du ماشي واش قال لكم رشيد نكاز والكذب وهذاك فرنسا تدير لنا. ça c'est du gratuit. C'est du gratuit ou le pire c'est que c'est du gratuit متفاهمين عليه مسينين عليه معاهدات. على بالنا بالجزائر بلي نعطيو لهم نص الاستهلاك تاعهم انبوب يديروا به الكهرباء عايشين باطل. 17% من الانتاج الكهربائي تاعهم انبوب. Imaginez-vous, c'est comme si Sonalgaz demain produit 17% du gaz gratuit, alors que Sonalgaz, notre société nationale Sonalgaz, تشري الغاز تشري le BTU de gaz, certes avec des prix dérisoires, بس elle le paye quand même. تخلصوا ماشي باطل. سونالغاز سوناتراك ما تعطيلهاش، ما تعطيش السونالغاز الغاز باطل. هادشي لازم تعرفوه. هاد الشيء لازم تدخلوه في بالكم. ستادير سونالغاز est un client de Sonatrach. Sonatrach تنقي الغاز تنقلو. كاين شركه سبيسيال غير ترونسبور دو غاز. هادوك يدخل لي سونترال الكتريك. لي سونترال الكتريك يخلصوا الغاز. وعلاه لو غاز وعلاه الالكتريسيتي في الجزائر عندها ان كو il est pas élevé بصح سي نورمال. لو كان غدوه سوناتراك تولي تمد الغاز باطل Sonalgaz تولي تعطي لها الغاز باطل اوكين فاكتور ما يسو فاكتور با لو سيرفيس هذا بيناتكم. لو كيلو وات الكتريك ولا لو ميجا وات يهبط لو بري تاعو يهبط يولي الجزائري يخلصوا باطل. وعلاه حنايا هذا النصف مليار متر كوب انوال يعطيوه شكوبيستان ما نعاودوش نديتيرنيوه ونحطوه في لي سونترال الجيريان وين دو تيل سورت كو l'Algérien va payer son électricité moins cher. رزقنا يا خاوتي يولي الجزائري يخلصها موان شيخ. تعاون سونالغاز باش تنقص لا ديت تاعها اللي سيغون ديتي سونالغاز. كاين اليات باش تريكوبيريو دراهم. احسبوا 150 نهار في عز ليكسبورتاسيون دو غاز لحقت حتى ل 800 مليون اورو عام باطل. اضربوها من 94 خاوتي وتشوفوا الفاتوره شحال. سي دي مليار اللي عطيتوهم لشكوبيستان انبوب عاونتوهم بور لور ديفلوبمون. اي سي كوا لو روتور؟ وشنو هو الشكر؟ قال لك بارك الله فيك شكرا. يسبوا فيك اترافير اون ديبلوماسي اوفيسيال ويسبوا فيك اترافير دي ميديا اوفيسيال ويسبوا فيك اترافير دي ريبريزونتون اوفيسيال دو ليتا واترافير دي يوتيوبر حيوانات بشريه سور يوتيوب وفيسبوك وما يشبه داخلين عليكم غير من الراس. انت توكلوا من يد ويعض لك اليد الاخرى. داكو خوتي شكون داي الغاز باطل الجيريان ريالمون دايو انبوب؟ سي اسبانيا دايا الغاز انبوب داياتو. اذا انا نحن نعطي لكم لي بروف ما تكتبوا لي لا منا يا لا بيل الجيري بوركوا تو دي سا سي اقراو لي ليان. اللي ما يقراش لي ليان ويجي يكتب لي مقال يقول لي راك تكذب نطيح له ونحط في قسامه من لاشين. قلت لكم ماشي ديمقراطيه هنايا، كل واحد يروح عند يماه تلحسو. انا نعطي لكم معلومات ديو هذوك المعلومات عجبوكم وجعوك المعلومات هذوك. شفت باللي وجعوك باللي صافي مالو كور تونفي دو مانسولتي باسكو تو فا مدير وعلاه تورينا في الحقيقه يا خو فتق الشك وقلع لاشين هذه الحقيقه. دونك تفكروا الارقام قبل ما نعاود نخليكم. 1,5 milliard de mètres cubes depuis 2011 باطل ce qui équivaut à la moitié de leur consommation locale. Donc est-ce qu'ils consomment localement les Shkoupistanais? Non, parce que le gaz naturel
ما تقدرش تحطو في القرع باش تستهلكو c'est-à-dire ou tu le consommes pour l'industrie ou tu le consommes par le biais du réseau gaz de ville. هما الغاز دو فيل ما كاش دوك واش يديروا به يديوه الاسبان يدخلوه لي سونترال تاعهم رزقهم لي سونترال تاعهم انا ندير لكم ليا تفهموا الفيلم كاع جو سي كو جو في فو فير مال اوكور بصح الحقيقه باش تفهموا باش الشعب يفطن مانيش نحرض فيكم ولا قلت لكم مش خاطي تبون خاطي جراد خاطي شنقريع ماشي هما ils seront responsables à partir de 2021 début 2021 le premier trimestre اذا رينوفلاو هما اللي حيورطونا ويحصلونا بصح اذا ما رينوفلاوش ولا عاودوا غونيغوسيو لي كونطرا دون اوتر مانيير يا با دو بروبليم ça marche donc اسبانيا تدي هاد لي لو دومي مليار دو متر كوب دو غاز تديه انبوب واش دير خاوتي تدخلوا لي سونطرال ترجعوا كهرباء وتبيعوا في شكوبيستان تبعوني مليحه تبيعوا لشكوبيستان تدخل اون بارتي للصحراء الغربيه باش شكوبيستان يفون تورني لي زوزين تاعهم هادوك تاع الفوسفات اللي سارقينهم الصحراويين روحوا شوفوا جوجل ايرث تشوفوا لي انستالاسيون لي برويور لي كونفوايور تشوفوا هذاك الشيء يمشي بالكهرباء ما يمشيش بالتش تاع نبيله يمارشو با لي بروت لي بي تاع نبيله ولا لي زيسكريمون اللي امبورتاوهم الطليان يمشي بالغاز الجزائري الكهربائي اون بارتي يعاودوا يطلعوها للاسبانيول من الفوق كو لينيرجيتيسيان اسبانيول هذاك فون سور لو ريزو اسبانيول اورو يدخل درهم باطل دي مليون داخلين باطل ندير لكم ميم اذا لقيت لي شيفر دافير تاع الشركات هادو تنخلعوا سادير اسبانيا البروفيت دو سو سيستيم ال سي دي كاين زوج طنوها هنايا يا خو نركب يا خويا نركب دوك الجزائر واش عندها كاسكالا كوم موين بور باليا سا كاسكالا لالجيري كوم موين بور باليا سا دوك كاين الناس يقولوا لي سي ترو تار اتخرات زاكات اون بو بلو ريان فير سي كوم سا سي سيني نو دوك حنا 2021 ولا روماركيتو جات هاد لي ديرني طون جاو دي ريبريزونطون اوفيسيال تاع لا بوليس تاع لا جوندارموري تاع ليتا اسبانيول للجزائر داكوغ راهم طالعين هابطين باسكو على بالهم بلي ليشيونس هاي جايه على بالهم بلي لا ديرنيير سونترال اللي بناتها اسبانيول في شكوبيستان اللي تمشي بالغاز الي تري ريسونت دو 2017 دوك واش يديروا لا اسبانيول يرميو هذيك لا سونترال نو واش يديروا لي اسبانيول يفو اسيي دو فير بريسيون sur l'Algérie قال لي الجزائر عاود يجدد مع شكوبيستان باسكو ils vous le disent pas mais انا نقولها لكم باسكو انفيستاو في اون نوفيل سونترال جديده جيغونتيسك شكون جات تصاويرها بالغاز الجزائري استادي ملحيتو بخرب استادي يشري عليك من الهي ومن هنايا يدي دي مليار دو متر كوب باطل و ان دومي مليار دو متر كوب باطل استغفر الله يا ربي هذاك ماشي مديكلاري هذاك شغل عطيه له نتايا بليزير قال الكليون تاعي يجي يشري عليك كيلو تزيد له 100 غرام ما يدخل له انت المشتري تاعي نعطيك 100 غرام بصح البروبليم راك المشتري تاعك راك تمدها لجارك العدو اللدود اللي ما يحبكش اكوتي ويسب فيك دوك الجزائر واش تقدر دير الجزائر تقدر تلو نيغوسيي الكونترا هذا دون دوطخ سونس الاول هو عندنا قادوس تاع غاز واحد اخر qui a largement les capacités عندنا des nouvelles stations de recompression qui ont largement les capacités de pallier au tuyau شكوبيستاني نقطه النهايه باسكو يولي تويو شكوبيستاني دوك 2021 رزقهم تاعهم داكوغ اولتها ثانيتها سبتهم ليليا شكوبيستان راهم دايرين عليهم ضغط وتحركات منا بور لي بوسي ا فونير فوار الجي رونيغوسي بور لو غاز هادشي كاع قضيه قادوس خاوتي شكوبيستان ما تتحركش هذا الشيء سبتهم ليليا على بالهم بلي ضاعت دوبي تري لونطون وعلى بالهم بلي الشعب لي زوتوكتون لوكو هذوك الريافه جامي يقبلوا لي شكوبيستانيين اسبانيول سي دي سيتويان اوروبيان ياكلوا في الاورو يخلصوا بالاورو لاباس بهم ويحوسوا في اوروبا وترافير لو موند الله الله كيفاش يولي شكوبيستاني يولي مدلول لا قال لك انا نو نقعد سبتاوي ونقعد مليلي دوك شكوبيستان واش دار تضغط تضغط على اسبانيا باش اسبانيا تجي عندنا والغونوفيل هادو تويو حنا واش نبروبوزيو لاسبانيا نبروبوزيو اون زون اكسكلوزيف وان جوملاج تاع سبته ومليليا مع دي فيل الجيريان نقدروا مثلا نجومليو سبته مع وهران ومليليا مع مستغانم هاد لي دو فيل الجيريان عندهم دي بور امبورطون نديرو دي زون ديشونج اكسكلوزيف
c'est-à-dire يولي تبادل تجاري, ou quand je dis jumelage, c'est-à-dire chambre de commerce commune, programme de défense commun. Programme de défense commun, خاوتي. Oui, effectivement. تبادل, يعني les expériences. نديروا un couloir maritime carrément, un couloir maritime. بيناتهم. On profite de leur expérience في الدومين touristique. في d'autres domaines اللي يعرفوا يديروا. حنايا كيف نعطوا لهم d'autres privilèges de notre côté, des zones franches. نديروا معاهم تبادل تجاري كبير باسكو هما زون فرانش قديمه وعندهم اون اكسبيريونس وبروفيت. سي ان بيت ا تير اوروبيان, c'est-à-dire تولي عندنا اون زون ديشانج اكسكلوزيف مع اون بارتي دو لوروب اللي تحفز بلدان واحد اخرين دون لو فيتور. يقول لك سا مارش تري بيان سبتهم لي ليا مع الجزائر, وعلاه لا حنايا غدوه تولي مثلا تولي لا ساردين نسينيو مع الجيري كيف يعني نحفزوا الناس باللي هاو لو جيست اللي درنا حنا اونفير سبتهم ليليا ça marche très bien, les échanges grandissent d'année en année, il y a des choses très fructueuses qui se passent pour les deux pays. الاخرين يجيو هما هكذا يخدموا الاوروبيين, يشوفك انت نجح في حاجه يجي ça marche. النقطه الثانيه لا زون ماريتيم. لا زون ماريتيم على بالكم les accords internationaux qui connaissent deux pays continentaux, je précise, en face. Excite les îles. عندك جزيرة تقود zone maritime restreinte. بين الجزائر وإسبانيا en face. على بالكم la zone maritime exclusive parce que كاين zone maritime les eaux territoriales ou كاين un autre pavé فوقهم بعد كاين zone maritime exclusive. C'est-à-dire هذه المنطقة libre, tu peux circuler فيها, il n'y a pas de problème, les bateaux peuvent circuler. Mais ولكن ما تقدرش دير واش تحب, تجي دير مناورات, تجي دير بعض الحركات, تجي تحفر تحوس على البترول, اشياء من القبيل ما تقدرش, tu es obligé de passer par l'Algérie. المعاهدات الدوليه تاع اللي دارت جو مابيل بلو كالكو شوز بي, المهم قديمه معاهده وقت 82 ولا 84 تقول باللي لي زون ماريتيم اكسكلوزيف انتر دو تيريتوار كونتينونتو سي 260 ولا 270 000. ما شفتش الارقام اخوتي باسكو نهضر بلا ما نرجع, je note rien du tout. Ce qui équivaut à peu près à 370 à 400 km linéaires à partir du territoire continental. C'est-à-dire الجزائر كي طلع le territoire maritime تاعها واسبانيا en face كي طلع le territoire maritime تاعها تطيح هذيك une partie des îles Baléares, le sud à les îles Baléares, surtout l'île هذيك Cabrera, تطيح في لا زون اكسكلوزيف تاعنا ديريكت. c'est-à-dire même نتنازعوا معاهم نروحوا لاربيتراج انترناسيونال وينوض بيناتنا الظل, ينوض لا ميرد بيناتنا تتشربك كاع رupture relation diplomatique ou l'affaire peut prendre 20 ans, tôt ou tard نوقفوا devant un arbitrage ou devant l'ONU تعطينا الحق parce que c'est le maître linéaire qui commande. هذه هي هما كي طلع الميتر لينيير تطيح لي زيل باليار النور تاعهم كاع تاعهم هذاك الشيء, وحنا كي طلع هاد لي الكابريرا تاعنا رزقنا دون ميم اون بارتي من جهه لا ساردين, لو سود لا ساردين يطيح في لا زون دانفلونس تاعنا, هذه من حقنا. داكوغ حنا طاليان ما نقدروش نديروا لهم مشاكل باسكو سي نوتر كليون سا تير دروا وما عندناش مشاكل معاهم. جامي ما عندناش مشكل مع كيما يقول لكم اوسي لور مع التوانسه والطلاين كو من الجهه الاخرى, المشكل تاعنا من الجهه الاخرى هنايا. دوك الجزائر واش تقدر دير؟ تقدر تعاون سبتهم ليليا وتعاون ودير معاهدات مع اسبانيا اكسكلوزيف بور كيما يقول لكم ديزونكلافي هاد لي زون باسكو شكون بيستانو يسي يغلق عليهم. كيما قلت لكم زون دو ليبر ايشونج, زون فرانش, جوملاج دي فيل, شامبر دو كوميرس كومون. والله يا خوتي غير وهران ومستغالم على بالكم سي ان بومون ايكونوميك في الجزائر. هاد لي دو بورت تاع وهران ومستغالم نقدر نضمن لكم بلي يولي عندنا دي نوفيل ديبوشي واسبانيا يولي عندهم دي نوفيل ديبوشي ويولي تحرك الاشخاص وتولي ميم كولوار ماريتيم وين الناس يولوا دي نافيت يروحوا ويجيو تجاره صغيد تروحوا تحوسوا الله يعني اوكان بروبليم. فوزيت دون ان تيريتوار اسبانيول سبتهم ليليا. ليل كابريرا هذه تاعنا نضمن لكم تاعنا دوفيس اللي عنده الوقت يحكم كارطه ويحسب ويدير ليشيل تموت بالضحك تاعنا دوفيس. c'est-à-dire ça peut prendre 10 ans de litige بس نديوها نديروا باز في وسط الميديتيراني. اسبانيا تدي شعار تنتف
داكو خوتي ستادير ليغالمون ماشي هذا اللي يقولها القانون الدولي لا لوا ماريتيم انترناسيونال اللي مسينيه عليها والجزائر مسينيه واسبانيا مسينيه تقول لك هذه هي. كاين ناس جهلاء يقول لك وي مي ليل باليير نو ليل اون فاس دان كونتينون ندير لكم القوانين سا انول تو. وعلاه الترك دار القرون والصدم باسكو على بالو بلي راهو فين حقو رزقو تيريتوار ماريتيم تاعو. لي غريك على بالهم بلي ماهمش في حقوقهم باسكو سي دي زيل. À partir comme des îles, on parle de territoire continental. C'est quand il s'agit d'un sol ou un territoire, là, tabac les continents. L'OCAN, l'arbitrage international, oui, mais. Donc, on va exiger, ou l'ONU, que les gars vont accepter de rétracter. Donc, le canon تاعكم هذاك تاع 84 نخرجوا منه ونديروا حوايج واحد اخرين احنا دوك كل واحد يدير واش يحب. Donc, ça va annuler. لو كان يديروا مشكل الجزائر تولي جوريسبرودونس وين ميم الترك دير الكورون بلوس مصر دير الكورون كاع نديروا الكورون الروس دير الكورون وتزاقات في الموند. داكو خوتي دونك يسو اوبليجي طوطا يعطونا الحق باسكو رزقنا اللي دون نو 370 كيلومتر ولا 400 كيلومتر جو مابيل بلو لو شيف ايكيفالون كيلومتر تاعنا جايه تاعنا هاد لي زيل هادوما كابريرا رزقنا. داكو خوتي دونك عندنا هاد لو موان بريسيون عندنا لو موان بريسيون تاع قادوس جديد. Il les alimente proprement son passage وسبتهم لي ليا نقدروا نعاونوهم دون لو سون سبتهم لي ليا بور لي ديزونكلافي ستادير مروك تلقى روحها في مأزق ومحزق يولوا يجريو ما يفون ميتر في ماشين اغيير فابوراي باش يعاودوا يحلوا الحدود مع سبتهم لي ليا وسمحوا لنا ومنا. En ce qui concerne les centrales investies en Espagne, قال voilà قال les centrales je peux te donner le strict minimum pour les alimenter et produire de l'électricité mais ولكن par le biais تاع القادوس المروكي مي ولكن ماشي انبوب. كيفاش ماشي انبوب؟ لا لا قال انا لو غاز برينسيبالمون باس par l'autre pipe algérien à 100% بصح هاد لو بايب باش كونتينيو تاليمونتي تي سونترال à condition que تقبل الشروط تاعي. C'est-à-dire la balance تاع النيغوسياسيون elle est de notre côté maintenant خوتي elle est de notre côté نقدروا نضغطوا. اسبانيا محكومه مجبوده محكومه ما قبلتش اسبانيا يا با بروبليم يا اوكان بروبليم. ما قبلتيش tu vas baisser tes approvisionnements en gaz راكي ديري منها تعطي بلوس دو بريفيليج شكوبيستان راكي تعاوني شكوبيستان باش تبني ان تيرمينال ميثانيي دو ليكيفاكسيون ستادير راكي دوري علينا ندورو عليك ندو لي الكابغيغا هذه اللهم تخرج فيها جزيره زياده ان تيريتوار سوبليمونتير. ça marche خوتي ça marche خوتي. Je pousserai même le bouchon plus loin, négocier même à France, باش القادوس يجوز من فرنسا يدير التور ليه ويروح البرتغال. Donc كاين دي لوفيي خوتي pour faire pression. كاين دي لوفيي pour faire pression حبابنا. Ça marche. Donc هذه النقطة لازم الشعب الجزائري يفهم باللي السراق المختلس اللي مخبي كي كاشي، c'est-à-dire c'est une rémunération cachée. هادي سي كوم ان افونتاج اون ناتور يعطيه لك المعلم تاعك بصح ما يبانش في لافيش دو باي تاعك. اسبانيا تديه وشكوبيستان بار كيما يقول لكم شكوبيستان تديه بار اون كومبليسيتي اسبانيول. سا مارش. كيفاش حشاوها لنا ولحقنا لهاد الدرجه كومون ايتون اريفي لا يا خوتي والله ما على بالي. نهار اللي سينياو هذاك الكونطرا كانوا مزطولين ولا جابوا لهم طالب صحيح رشوا لهم تما ولا الكتبه ولا طراو عليهم والله ما على بالي يا خوتي ولا جابوا لهم سليب جابوا لهم شكوبيستانيات تما داروا سهرات جاهليه تاع قريش والله العظيم راني عارف اقسم بالله ما فهمت. جو بيان تمد لي نمد لك بصح دو لا اتاليمونتي من 94 لي سونترال الكتريك باطل بوندون 25 كون كاين مشكل حبابنا كاين غير البروبليم واش احنا ندي اون فاس كاسكو جو برو اون فاس. انا هذا هو النقطه. اذا الحكومه الجزائريه ولا او باش الحيوانات الجزائريين لم يكتبوا لي وي ليطا الجيريان تبوني سي سكيفي جيب لي وعلاه تبون فا ريكوندوير سو كونترا عطيني وعلى عطيني لا بروف. قال يسارحونا قال يا حبابنا اون نا با لو شوا باسكو نو دو كليون بورتوغال اسبانيا داروا علينا الضغط ورغمونا قالوا لنا سينو ما نزيدوش نشريو ولو كان ما نزيدوش نشريو منا يبنوا بروف ا بلس بي باللي راح نخسروا ملايير دولارات والشعب الجزائري فا اون باتير. بالك نبلع فمي مي بور لانستون جو فيرمي با ما غول جو نو فيرمي با ما غول. نكمل. هذا هو لو ديرني كومبا تاعي. عندي الخدامين شكوبيستانيين والقادوس تاع الغاز باطل انتاج كهربائي باطل يبيعوه
le pauvre peuple shkoupistani bitaman bahit, où le surplus est exporté en Espagne. C'est-à-dire l'Espagne a une partie de sa consommation électrique le sud, on boube. D'accord? Donc j'espère que les choses vont changer et le message va arriver. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.